بقول لك ايه، انا اخر سنه ليا في سنتي وعايزك تشوف لي شغل معاك وحاسس ان الوقت هيسرقك. وعايز تشتغل ايه معايا؟ اي حاجه هشتغل معاك، اي حاجه عقبال ما استقر بس واعمل لنفسي مشروع خاص. وعارف بقى مشروعك ده هيبقى ايه؟ ما انا هدور بقى. عارف قصه بيكاسو؟ مين بيكاسو؟ يا لهوي احنا بعاد قوي. بص يا سيدي، بيكاسو ده راجل رسام اسباني كده على قد حاله. بعد ما اتشهر كان ماشي في السوق كده، قابلته واحده ست، وبعد ما ابدت اعجابها بفنه طلبت منه يرسم لها رسمه. طلع بيكاسو ورقه وقلم ورسم لها رسمه بسيطه واداها لها. انبهرت الست بالرسمه وخدتها ومشي. بيكاسو راح منادلها وقال لها اللوحه دي ثمنها $1,000,000. الست استغربت وقالت له بس دي ما خدتش منك 30 ثانيه في رسمها. لا بس خدت مني 30 سنه بتعلم ازاي ارسم تحف في 30 ثانيه. فهمت انا عايز اقول لك ايه؟ لا طبعا. كنت متاكد ان هضيع وقت معاك في الكلام. اللي عايز اقوله لك ادي كل حاجه وقتها، وما تستعجلش النتائج، وما تقارنش نفسك بغيرك. اتعلم واغلط عشان تنجح، وفكك بقى من جو كيف تصبح مليونير في شهرين ده. الكلام مفيش اسهل منه، الاهم هو التنفيذ والاستمراريه. ويلا بقى قوم من هنا عشان عايز اقوم اغير هدومي، وابقى اعمل يا ابني فولو لسوق العمل بدل ما انت تعبني معاك كده.